السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالتلاميذ الثانية بكالوريا. في هذه الحلقة إن شاء الله الرحمن الرحيم اللي مازال غادي نهضروا على ليميت أو فوازيناج لانفيني، ولكن اليوم غادي نشوفوا فونكسيون جديدة ولا غادي نخرجوا منها بواحد الريزولتا جديد. دونك ناخذوا هاد لا فونكسيون سوا f une fonction numérique telle que دابا هنا غادي ناخذوا f de x égale 2 sur x، يعني un nombre على x. f de x égale 2 sur x. دونك نبداو بالليميت. نحسبوا الليميت quand x tend vers plus l'infini. نبداو plus l'infini x tend vers plus l'infini. شوفوا شنو غادي يوقع. f de x égale donc limite quand x tend vers plus l'infini ديال لا فونكسيون ديالنا غادي نعوض ديك ليكسبرسيون 2 sur x. دونك غادي ناخذ دي فالور وغادي نشوفوا شنو غادي يوقع لينا. غادي ناخذ دي فالور اللي كيقربوا ليا لبليس لانفيني وغادي نشوفوا اف دو اكس فين كتمشي. اذا دونك غادي ناخذ دي فالور دو اكس وغادي نخليهم كيتاوغمونطاو، يعني نخليهم غادي كيكبروا. باغ اكزومبل ناخذوا اكس نعطيوها 10 ب 10 تيجي الحساب يجي مزيان ويجي ساهل. دونك اذا غادي نحسب اف دو 10، يعني دونك غادي نعوض هنا اكس غادي نعوضها ب 10، يعني غتبقى لي 2 سور 10، يعني 2 سور 10 وهذه اللي غتعطيك 0.2. تفهمنا؟ دونك لاحظت عطينا اكس واحد لا فالور 10 عوضناها عطاتني 0.2. نعطيو الاكس دابا نعطيوها 100، يعني غادي نخليو اكس غادا وكتمشي لي طون فير بلس لانفيني، يعني اكس خلينا مثلا لا دروات بلس لانفيني عندي هنا مثلا لو زيرو هنا، وهذه هي اكس طون فير بلس لانفيني، يعني كتمشي ليا في هاد لو سونس. دونك باغ اكزومبل هنا 10 100 اكسيتيرا، يعني غنعطي لي فالور. دونك إلا عطيتي اكس 100 اف دو 100 يعني غادي نعوض اكس ب 100، دونك شنو غتبقى ليا 2 سور 100، يعني شنو غتبقى ليا 0.02. لاحظ معايا، يعني كل ما لي فالور دو اكس كيتاوغمونطاو يعني كيكبروا، شنو كيوقع ليا اف دو اكس؟ اف دو اكس كتقرب ليا للزيرو، يعني هنا عندي 0.2 هنا 0.02. إلا عطيتي الاكس دابا 1000 شنو غادي يوقع؟ اف ديال 1000 يعني غادي نعوض اكس غادي نعوضها ب 1000 غتبقى ليا 2 سور 1000 اللي غتعطيني 0.002. يعني كنلاحظ كل ما عندي لي فالور دو اكس يعني كيتاوغمونطاو، شنو كيوقع لي اف دو اكس؟ اف دو اكس كنلاحظوها انها كتكونفيرجي فيغ لو زيرو، يعني كتقرب ليا للزيرو. اذا من هنا كنقول بان لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس انفيني ديال اف دو اكس ليميت ديال 2 سور اكس هذه كتعطيني زيرو. تفهمنا؟ الا خديتي فالور واحده اخرى مثلا خديتي 10000 يعني 10000 باغ اكزومبل، ملي غتعوض غتبقى لك 2 على 10000 واللي غادي تعطينا يعني 0. وهنا غادي يبقاو لنا 4 ديال 3 ديال لي زيرو عاد 2، يعني كل ما x tend vers plus l'infini f de x il converge vers le zéro، يعني دائما x كتمشي تطلع ليا بلس لانفيني، كل ما هي كتطلع ليا بلس لانفيني f de x كتمشي ليا للزيرو، يعني كل ما x كتقرب لبلس لانفيني لي فالور ديالك غادي كيكبروا f de x كتمشي ليا للزيرو. تفهمنا؟ دونك هادي ريزولتا. دونك شنو غنستنتجو من هادشي؟ يعني هنا نقدروا نزيدوا واحد لو تروك باش تفهموها، غير هادي دابا في الوقت اللي كنبغيو نكتبوا اولا نجاوبوا كنحطوا زيرو مباشره، يعني غتكتب ليميت بلس لانفيني ديال 1 سور اكس باغ اكزومبل تيغال زيرو بلس لانفيني ليميت بلس لانفيني. نقدروا نفهموها بهاد لا ميثود هادي. يعني هنا اكس عندي طون فير بلس لانفيني نقدر نعوض اكس بلس لانفيني، ولكن كيف ما قلت ان هذه ما كنحطوهاش في الورقه ديال التحرير. دونك ليدي اللي كاينه هنا يعني عندي اكس طون فير بلس لانفيني نقدر رومبلاسي اكس بلس لانفيني، دونك شنو غتبقى ليا هي 2 سور
بلس لانفيني، وهذه هي اللي عطاتني داك لو زيرو. يعني دائما ملي تنقول لك انا عدد، هذيك قاعده غادي ناخذوها، عدد على لانفيني سوا بلس لانفيني سوا موان لانفيني كيعطيني زيرو. وكيف ما قلت بان هاد ليكريتور هادي ما كنكتبوهاش، يعني كنكتب اوتوماتيكمون زيرو. تفهمنا؟ ونفس الشيء الا كان عندي اكس طونفير لموان لانفيني، نفس القضيه. دونك حتى هي كتعطينا زيرو، غادي نشوفوها. دونك اون فا كالكولي ليميت، لا ليميت quand x tend vers moins l'infini d'abord. f de x, يعني même fonction, donc كتعطيني هي limite quand x tend vers moins l'infini, x tend vers moins l'infini، وغادي نعوض f de x ب 2 sur x، 2 sur x. donc غادي ناخدو دي فالور ديالنا باش تفهم كيفاش شنو ممكن انه يوقع. donc même truc دابا هنا غادي ناخدو عندي x tend vers moins l'infini. منيت x tend vers moins l'infini دونك غتمشي ليا في لي نومبر، يعني لي نومبر نيجاتيف. دونك باغ اكزومبل هادي لا دروات، هنا عندي لو زيرو، دونك x tend vers moins l'infini. هنا دائما هنا عندنا هنا moins l'infini، وهنا عندي plus l'infini. دونك x tend vers moins l'infini، اذا غادي يكون غادي ليا في هاد لو سونس. اذا قبيله كنا كناخذوا 10 100 1000 اكسيتيرا، يعني كنا كنلعبوا في هاد الكوتي. دابا هنا غادي ناخذوا مثلا موان 10 موان 100 موان 1000 موان 10000 اكسيتيرا، يعني غادي نمشيو في هاد لو سونس. دونك الا عطيت اكس مثلا موان 10، الوقت اللي غادي نعوض هنا اكس بموان 10 شنو غتبقى ليا؟ دونك غتحط له موان، يعني 2 سور 10. تفهمنا؟ وهادي راه تعطيني موان 0.2. تفهمنا؟ اذا شوف، خديت موان 10، يعني هنا يعني خدينا واحد العدد اللي هنا من جهه موان لانفيني، وشوف فين وصل. يعني موان 10 باغ اكزومبل فين كاينه هي موان 10 باغ اكزومبل هنا، هذه موان 10. شنو عطاتني موان 0.2. 0.2 فين غتلقاها هنا في هاد البلاصه باغ اكزومبل موان 0.2. يعني شوف فين خديتي انت اكس، شوف فين اف دو اكس فين عطاتك. يعني كل ما اكس غادي يمشي يقرب ليا الموان لانفيني، اف دو اكس كتجيني او فوازيناج دو زيرو، يعني كتجيني كتقرب للزيرو. كل ما اكس كيمشي ليا الموان لانفيني، كل ما اف دو اكس كتقرب ليا للزيرو. ناخذ مثلا موان 100، شنو غتعطيني ملي غادي نحسب ليماج ديال موان 100؟ يعني غادي نعوض اكس بموان 100، يعني غتبقى ليا ناقص 2 على 100. تفهمنا؟ واللي غتعطيني هي موان 0.02. تفهمنا؟ يعني شوف خديتي 100 مثلا باغ اكزومبل عطاتك 100 هنا موان 100، وهنا شنو عطاتني موان 0.02. يعني فين تجي هنا؟ تجيني هنا بين 0.2 مع 0، يعني تجيني هنا. تفهمنا؟ اكسيتيرا. يعني ملي غتاخد موان 1000 غتعطيك موان 2 سور 1000، واللي غتعطيك هي ناقص 0.002. تفهمنا؟ اذا حتى الوقت ملي غادي نحسب x tend vers moins l'infini ديال 2 sur x حتى هي غتعطيني 0. يعني cette fonction là il converge vers le 0. تفهمنا؟ دونك ريزولتا، يعني حتى هذه نقدر نكتبها على هذا الشكل. هذه شنو هي؟ راه ايكال، يعني بحال غادي نعوض x بموان لانفيني، ولكن كيف ما قلت هذه ما كنكتبوهاش في الورقه ديال التحرير. اذا هنا بحال تولي عندك هي 2 سور موان لانفيني. تفهمنا؟ يعني عوضت اكس بموان لانفيني صافي، حيت اكس طونفير موان لانفيني، وهاد 2 سور موان لانفيني كتعطيني 0. دونك كخلاصه هنا اي عدد جاني حسبت شي واحد الليميت وعطاتني عدد على لانفيني، هادي كيعطيني 0. دونك غادي نكتبوها هنا كريزولتا. دونك نمسح هادشي. اذا دابا كخلاصه حنا دابا طبقنا هاد القضيه هادي، حنا خدمنا واحد الفونكسيون ديال 2 سور اكس. حنا غادي نكتبوها دابا بصفه عامه، يعني ليميت كون اكس اولا ندير لا فالور ابسولو دو اكس، هي لا فالور ابسولو دو اكس طون فير بلس لانفيني. دابا كيف ما شرحنا في الفيديو السابق، الوقت اللي كنكتب هنا لا فالور ابسولو دو اكس طون فير بلس لانفيني، يعني راه كنقصد اكس غادي بلس لانفيني و اكس غادي لموان لانفيني باش نبقى ندير الحالات بجوج. دونك limite quand x tend vers plus l'infini ياك ديال هاد لا فونكسيون. باغ اكزومبل ناخذو حنايا
نكتبوها بصفة عامة، يعني ان نومبر، هذا يعني كنقصدو به ان نومبر sur x هادي ايغال 0. تفهمنا؟ يعني كون x tend vers plus l'infini ديال a sur x est égal 0، هادي دائما كتعطينا 0. دونك هادي نقدروا ناخدوها هكا ريغل اللي غادي نبداو نخدمو بها دائما. تفهمنا؟ غادي نحتاجوها بزاف. اكزومبل قلت لك مثلا ليميت بلس لانفيني ديال 3 سور اكس، هادي اوتوماتيكمون عندك 3 على بلس لانفيني، يعني ملي غتعوض اكس بلس لانفيني اوتوماتيكمون هادي هي 0. تفهمنا؟ وبطبيعة الحال هاد ا اللي عندي هنا، هاد ا ابارتيان ار. تفهمنا؟ اي نومبر كيف ما بغا يكون، واخا يكون حتى 0، يعني حتى 0 على لانفيني، 0 على لانفيني حتى هي كتعطينا 0. وهادشي غادي نشوفوه بزاف، غادي نحتاجوه بزاف في لي زيكزارسيس لي زاستيس. دونك نقدروا نفهموها بهاد لا ميثود، يعني غادي نكتب لكم هنا يعني ان نومبر سور لانفيني هادي ايغال 0. دونك هادي عقل عليها مزيان، يعني عدد على لانفيني ايغال 0. دونك الى هنا غادي تسالي الحلقه ديال اليوم. ان شاء الله في الحصه الجايه غادي نهضروا على كيفاش نحسبوا ليميت او فوازيناج لانفيني بالنسبه لي بولينوم و لي فراكسيون راسيونيل. وديك الساعه غادي نديروا واحد مجموعه ديال لي زيكزارسيس اللي غادي نطبقوا فيهم غير هادشي اللي شفناه حد الساعه. دونك كان معكم الاستاذ رضا اقطان في القناه ديالكم اقطان مصطفى رضا. نتمنى الفيديو تكون عجبتكم، ما تنساوش الدعم ديالنا باللايك والبارطاج.